في سبتمبر 2023 ربيع الأول 1445 هجري ظهر على ريدت منشور صغير بعنوان محاكي لتشغيل ألعاب بلاي ستيشن 4 على ويندوز. الغريب في أن المنشور لم يكن من المطور نفسه بل من عضو عادي نقل الخبر من الجيت هاب، لكن الردود كانت عبارة عن طقطقة من العيار الثقيل. وبين كل هذه التعليقات الساخرة كان رد الناشر only playable is video out basic demo، يعني ما في ألعاب بس ديمو بسيط يعرض الصورة. في نهاية سبتمبر انطلقت الشرارة الأولى لمشروع شيد بي اس 4. لم يكن فيه واجهة ولا ألعاب بل مجرد كود بسيط نجح في تشغيل ديمو تجريبي. كانت لحظة صغيرة جدا لكنها تاريخية، لأول مرة يشغل كود حقيقي من بلاي ستيشن 4 على كمبيوتر عادي. بعد شهر فقط أطلقوا تحديثا جديدا احتفالا بمرور عام على أول سطر كود في المشروع. الاحتفال لم يكن بالكلام بل بالفعل إعادة بناء كاملة لقلب المحاكي من الداخل. أضيفت أول محاكاة ليد التحكم بشكل رقمي فقط، وبدأ المحاكي يفهم نظام الملفات للمرحلة الأولى كأنه تعلم كيف يقرأ الألعاب حتى لو ما قدر يشغلها بعد. ومع نهاية 2023 ظهرت أول تجربة هومبرو بسيطة، لعبة تيتريس، معلنة بداية الوعي البصري للمحاكي. في مارس تغير كل شيء. المطور اختار التاريخ بدقة 23 مارس، نفس بداية محاكي بي سي اس اكس 2 قبل 21 سنة. رمزية جميلة كأنها رسالة شكر لجيل سابق سلم الشعلة. الاسم سالد كان مجازي لأن الفريق خلط كل المكونات الأساسية للمحاكي: النظام، الصوت، الذاكرة والملفات. وفي هذه المرحلة ظهرت أول الألعاب التجريبية على الإطلاق مثل أندرتيل، كاستيلا ومس داي. المشهد كان بسيط لكن العالم بدأ يتحرك داخل المحاكي للمرة الأولى. الآن بدأت مرحلة الوعي الحقيقي لهذا المحاكي. أضيفت شيدر كومبايلر لأول مرة، بمعنى العقل المترجم لتعليمات رسومات بلاي ستيشن 4 إلى أوامر مفهومة لكرت الشاشة. كما أعيد بناء النواة من الصفر لتصبح أكثر تنظيما واستقرارا. وهنا تحققت أول قفزة أو القفزة المنتظرة. سونيك مانيا كانت أول من انطلق، تلتها دارك سولز ريماستر التي وصلت إلى شاشة اختيار الشخصية، ثم بلود بورن التي أظهرت مشاهدها الأولية داخل اللعبة. بعد أشهر من التجارب الداخلية قرر الفريق يكسر هذا الحاجز بين الأنظمة ويدخل مرحلة جديدة بالكامل. أغسطس 2024 الإصدار 0.2.0 في هذا التحديث انطلق رسميا نحو ماك او اس، وكان التحدي واضح: توحيد الأداء على كل الأنظمة بدون تضحية بالسرعة أو الدقة. الواجهة أعيد بناؤها بالكامل، وفي الخلفية بدأ نظام الشيدر يتعامل بذكاء مع الأوامر الرسومية الثقيلة. وهنا حدثت القفزة. بلاد بورن أظهرت مشاهدها الافتتاحية لأول مرة بثبات 30 فريم من دون أي تشوهات. لحقتها بعد ذلك ألعاب مثل بلوك روز، ديفل ماي كراي 4، وألعاب خفيفة مثل باج ريسنج اشتغلت بكامل رسومياتها. بعد إنجاز بلاد بورن وديفل ماي كراي جاء الإصدار اللي فتح الباب أمام الألعاب الكبيرة، الإصدار 0.3.0. هذه النسخة كانت نقطة انعطاف جديدة، وأضيف دعم الكؤوس والإنجازات لأول مرة والتي تسمى تروفي، مع إمكانية تشغيل إضافات الألعاب الدي ال سي والتعديلات بشكل رسمي. من الناحية العملية بدأنا نرى ألعاب ضخمة تدخل فعليا إلى قائمة التشغيل. جرافيتي راش النسخة المعد تحسينها أصبحت قابلة للعب بالكامل تقريبا. واجهة المستخدم حصلت على تحديث شامل وكذلك أسرع ومتوفر ب 26 لغة، صار متكامل تماما. إصدار 0.4.0 تمت إعادة تصميم المحرك الرسومي بالكامل وتحسين الدقة، فانتهت أغلب التجمدات والأعطال التي كانت تعاني منها الإصدارات السابقة. الألعاب التي كانت تعمل جزئيا صارت قابلة للعب فعليا. The Last Guardian أظهرت أول مشاهدها الداخلية بوضوح. أما من ناحية التجربة أضيفت ميزات مثل التحديث التلقائي وموسيقى الواجهة المستوحاة من بلاي ستيشن 4 الأصلي والتحكم باللمس من خلال أيدي إكس بوكس، بالإضافة إلى تنقل كامل بالكيبورد. والرسومات أو الرسوميات شهدت نقلة قوية بفضل جيومتري شيدرز التي حسنت الإضاءة والمجسمات بشكل واضح. الإصدار 0.5.0 قدم الفريق أول قفزة رسومية كبيرة في تاريخ المحاكي بدعم فولكان 1.4 وتقنيات
تيسليشن مع إمكانية تعديل الشيدرز يدويا لإصلاح الإضاءة والتظليل. المحرك الداخلي أعيد كتابته بالكامل، ونظام بي ثريد صار أكثر استقرارا، وإدارة الذاكرة والتحكم في القامة أصبحت أقرب للعرض الواقعي على جهاز بلاي ستيشن 4. النتائج كانت واضحة، بلودبورن اشتغلت بسلاسة وتفاصيل أنقى، وجرافيتي راش صارت شبه كاملة، بينما جراند توريزمو سبورت ظهرت لأول مرة بمشاهد تجريبية داخلية تلميح لما هو قادم. بعدها أصدر المبرمج ديوغو ليكس نسخة خاصة مبنية على الإصدار 0.5.0، ونسخة انتشرت في الريدت، ولأول مرة استطاع كثير من اللاعبين تشغيل بلادبورن بسرعة 60 فريم حتى على الأجهزة المتوسطة. أحد المستخدمين كتب وقتها أن جهازه i5 من الجيل الرابع مع كرت شاشة 3070، ومع ذلك اللعبة تعمل معه حسب وصفه ناعمة كالزبدة. السر كان في إعادة تنظيم نظام المعالجة الداخلية الثريدنج، بحيث المعالج صار يوزع المهام بدقة على كل نواة، ومع تصحيحات مثل الفيرتكس اكسبلوجن فيكس والانتل فيكس اختفت الأخطاء الرسومية والإضاءة المكسورة بالكامل. ومع بداية عام 2025 الإصدار 0.6.0. في هذا التحديث الفريق قرر يترك التركيز على الشكل الخارجي ويركز على جوهر المحاكي نفسه. أول خطوة كانت إعادة بناء نظام الصوت بالكامل باستخدام مكتبة اسمها SDL، وهدفها تخلي الصوت أنظف وأسرع بدون تقطيع أو تأخير. بعد كذا طوروا نظام المعالجة المتوازية الجديد HLE Vipers، واللي يوزع المهام بين أنوية المعالج بدقة عشان الأداء يصير أكثر سلاسة. حتى أنهم أضافوا التحكم الحركي الكامل في الألعاب اللي تدعمه مثل انفيموس وجرافيتي راش، وتم إدخال نظام الحفظ الجديد يسمح لك تنقل ملفات الحفظ بين الأجهزة بسهولة. حتى واجهة البرنامج نفسها أو الGUI أصبحت أسرع وأنعم من أي وقت أسبق. النتيجة كانت واضحة، فبلادبورن وصلت الاستقرار شبه تام، وانتهى التقطيع تقريبا حتى على دقة 1440. بعد أن استقرت البنية التقنية في الإصدار السابق، قرر الفريق فتح صفحة جديدة تماما، مو بس لتحسين الأداء بل لتجميل التجربة من الأساس. الإصدار 0.7.0 تم تفعيل دعم FSR لرفع الدقة بدون التأثير على الأداء، وانطلق دعم HDR للمرة الأولى، فصارت الظلال والإضاءة أقرب إلى ما تكون لتجربة بلاي ستيشن الأصلية. وتم إضافة نظام تخصيص الأزرار أو أزرار الكيبورد والماوس لحرية أكبر. أما النتيجة فكانت مبهرة. ألعاب مثل ساكورا وورز بدأت بالتشغيل أو تشتغل بكفاءة عالية جدا بأداء ثابت ورسومات جميلة. الجمال البصري في هذا الإصدار خلى كثير من اللاعبين يتغير رأيهم بشكل كامل. هذه هي اللحظة الأولى اللي فعلا صار المحاكي ينبض بالحياة. ومع ذلك الفريق لم يكتفي بالجمال الظاهري بعد الضوء والصوت، حان الوقت لإصلاح الهيكل الداخلي في الإصدار 0.8.0. هذا التحديث كان بمثابة عملية جراحية دقيقة لبنية المحاكي. تم إدخال ميزة ليب USB باس ثرو اللي تسمح للمحاكي يتواصل مباشرة مع USB مثل يد التحكم أو الكاميرا بدون تدخل النظام أو نظام التشغيل بشكل مباشر. النتيجة استجابة أسرع وتوافق أدق مع الاعتاد الفعلي. تم كذلك إطلاق دعم أوديو 3D لتجربة الصوت المحيطي بشكل حقيقي وواقعي داخل الألعاب. على مستوى النظام صار التواصل بين المحاكي ونظام التشغيل أذكى وأكثر استقرار، بينما على الماك او اس تحسنت طبقات الفولكان بشكل كبير مما منح الأداء أكثر سلاسة. هذا الإصدار كان تجهيز صامت للمستقبل لإعادة بناء القلب الداخلي للمحاكي استعدادا لما هو قادم. ثم جاء التحديث اللي غير قواعد اللعبة فعلا 0.9.0، المرحلة اللي تجاوز المحاكي حدود التجربة ودخل ميدان التشغيل الواقعي بكامل ثقله. إدارة الذاكرة أعيد صياغتها بالكامل، وصار المحاكي قادر على تحميل الألعاب الثقيلة بدون انهيارات أو تجمد. الرسوميات أصبحت أوضح والإطارات أكثر استقرارا بفضل تطوير شامل لنظام DMA اللي هو الوصول المباشر للذاكرة، اللي سمح للمحاكي بمراجعة بيانات كرت الشاشة لحظة بلحظة. وهنا ظهرت المفاجأة، بلادبورن دخلت إلى اللعب بثبات 30 فريم من دون أي انفجارات أو تشوهات، وذا لاست جارديان أصبحت قابلة للعب بشكل فعلي لأول مرة. بالإصدار 0.10.0 هذا الإصدار كان ثورة صامتة داخل المحاكي، فالفريق أضاف في واحدة من أعقد التقنيات في تاريخ المشروع، نظام DMA الجديد وتقنية
ريد باكس الثورية. الفكرة ببساطة أن المحاكي صار يراجع بيانات كرت الشاشة في الوقت الحقيقي ويتأكد أن الصورة اللي تظهر على الشاشة صحيحة تماما. يعني إذا كان في ظل مكسور أو إضاءة غلط، المحاكي يكتشفها ويصلحها وهو شغال، وهذا التغيير خلى الأداء أنظف والصورة أوضح وكأنك تلعب فعلا على بلاي ستيشن أو على جهاز بلاي ستيشن. النتائج كانت فورية ومدهشة. اختفت مشكلة الفيرتكس اكسبلوجن من بلاد بورن بعد معاناة طويلة، وحركة ذا لاست جارديان أصبحت أكثر سلاسة. الألعاب بدأت تدخل الجيم بلاي بثبات 30 فريم، والانتقالات بين المشاهد أصبحت ناعمة جدا. حتى المستخدمين العاديين لاحظوا الفروقات الرسومية أنها أصبحت أنظف، الظلال أدق، والأداء متماسك من البداية للنهاية. فبعد سنوات من المحاولات صار بالإمكان القول محاكاة بلاي ستيشن 4 على الكمبيوتر لم تعد فكرة بل واقع نعيشه فعليا اليوم. ومع نجاح الإصدار العاشر كان واضح أن الفريق بدأ يلامس حدود العتاد فعلا. لم يعد الهدف تشغيل الألعاب فقط، بل محاكاة الطريقة أو طريقة تفكير الجهاز نفسه. بالإصدار 0.11.0 هذا التحديث فتح فصل كامل، فالتركيز انتقل من الرسوم إلى الذكاء الداخلي للمحاكي. تم تحسين المعالجة المتعددة ثريدنج لتوزيع الحمل بدقة بين المعالج وكرت الشاشة، وتم تطوير نظام التحميل المسبق للبيانات ليحاكي أسلوب إدارة الذاكرة في أجهزة بلاي ستيشن الفعلية. أوقات التحميل تقلصت بشكل كبير، والثبات العام وصل لمستوى مذهل حتى في المشاهد الثقيلة والمعقدة. في هذه النسخة تحديدا تحقق ما كان ينتظر من البداية. God of War 3 Remastered أصبحت قابلة للعب داخل المحاكي لأول مرة، وThe Last of Us Remastered وصلت إلى القوائم الرئيسية بنجاح. كأن المحاكي يقول الجيل الثامن تم إعادته للحياة. فبهذا الإصدار لم يعد المحاكي برنامج لتشغيل الألعاب، بل منظومة ذكية تحاكي الجهاز بدقة مدهشة. ثم وضع حجر الأساس لما يعرف الآن بجيل المحاكيات الحديثة. وأخيرا مع اكتمال البناء الداخلي في إيشلون الإصدار 0.11 صار واضح أن الفريق لم يعد يبحث عن فقط عن الثبات، بل عن حرية التطوير، حرية أن يتنفس المحاكي بعيدا عن قيود الواجهة، وأن يتحول من برنامج إلى نواة مستقلة تتحكم في كل شيء من الداخل. الإصدار 0.12.0 في نهاية أكتوبر، وبينما العالم يحتفل بأعيادهم، خلينا نقول بأعيادهم علينا، قدم فريق الشيد أو فريق المحاكي تحديث استثنائي حمل معه آخر صفحة من حقبة EOT وبداية جيل جديد كليا. كان هذا الإصدار بمثابة وداع رسمي لواجهة المستخدم القديمة وولادة CLI Only، حيث يصبح المحاكي نواة تعمل بذاتها بلا واجهة تقيده أو تبطئ تطوره. المطور جروموليس كتب في ملاحظة بهذه الجملة: أعلن الانتقال التاريخي من المحاكي الرسومي إلى المحاكي الاحترافي مع الإبقاء على واجهة كيوتي لانشر المستقل لمن يفضل الواجهة. وهكذا أغلق فصل طويل من التحديثات البصرية ليبدأ عصر التركيز الكامل على القلب الداخلي للمحاكي. السبب في هذا التغيير أن الفريق قرر يفصل الواجهة عن قلب المحاكي، لأن الواجهة القديمة الكيوتي كانت تبطئ التطوير وتسبب أعطال في بعض الأنظمة. الآن المحاكي يعمل لوحده كنواة مستقلة، والواجهة صارت اختيارية، تقدر تشغله من أي لانشر آخر خارجي أو أي واجهة مستقلة. هذه الخطوة بتخلي المحاكي أخف، وراح تبدأ منها مرحلة جديدة تسمى CLI، اللي يتحول فيها شيد PS4 من مجرد مشغل ألعاب إلى عقل يحاكي بلاي ستيشن 4 من الداخل. شيد PS4 من فكرة على الجيت هاب إلى واقع يعيد كتابة تاريخ المحاكاة للأجيال القادمة. وبهذا نكون وصلنا لنهاية التقرير الطويل جدا، وأعتذر على الإطالة جدا، لكن بسبب الطلبات وكثرة الطلبات سويت إحصاء كامل للمحاكي من إلى. أتمنى أن أعجبكم التقرير، تمنياتي لكم بالتوفيق، في أمان الله.